السلام عليكم، معكم اخوكم عمر، حياكم الله اليوم في فيديو جديد في لعبة The Henry Stickmin Collection. في هذا الفيديو شباب راح نلعب ونغامر ونشوف ايش عنده هنري. طبعا هنري شباب يحب يسرق مجوهرات، يبغى يصير غني، ما ادري ايش سالفته. فخلونا شباب ما نطول في الكلام، لا تنسوا الاشتراك في القناة، ضغط زر like، نشر هذا الفيديو، ويلا خلونا نبدا. okay يا شباب يلا نسوي play. وش عندنا هنا يا شباب؟ هذا هنري، خلينا نعدل السماعة ونضبط امورنا. Look who finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your طيب. skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on ايوه طلعوا الفضايح ذولي، يبون طبعا شكلهم يبغون يتعاون معهم يا شباب ويطلعون السجل الاسود الماضي. Quite a lot of counts on you. Okay. Do this job right, and we'll drop all charges against you. Charlie here will be bringing you close to the airship. The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man. Okay. Hey, how do you want me to bring you in? Okay يا اخوان. يعطيني الحين هذا خيارات على اساس يا شباب يعني اروح. خلونا نشوف هذا. طيب okay وصلنا، جميل. هذا ايش؟ لا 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 يا غالي، غلط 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 غلط. هذا طيب اذا سوينا وش نستفيد؟ Okay. Nah, man, I didn't hear nothing. طيب okay جميل. هذا حنا شباب ننزل تحت. الله شالتني الطائرة، كفو صح. Okay هذا الخزنة، وش ذا؟ دب. لا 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 غلط، اما غلط. طيب اذا هذا غلط، طب اذا طيب عندك هذه، عندك هذه، خلينا نشوف هذه ايش سالفتها. Check, check. This is Charles. Thought I'd give you a heads up. There's a guy down there, a bad guy. So, yeah. Good luck. يا حبيبي عندي C4، هذا يدق الباب. لا C4 مشكلة. خليني طيب نجرب هذا ال acid. لا غلط. Okay طيب خلينا نشوف C4. C4 بيجيب ام العيد. يا الله. طب لو استخدمنا هذه، لا ها مضبوط. Okay جميل. Oh, so you should probably look for something incriminating. Something that we can use to prove that they're criminals. ان شاء الله انها تنجح. The whole point of this operation. All right, gentlemen. We've been Okay. tasked with developing new weapons for the clan. اتوقع انه هذول شباب مجرمين. Just kinda thinking. هذا ايش؟ والله انا ما ادري صراحة ايش استخدم، بس خلينا نستخدم القبعة. We got up to 3 caliber. Hey, أيوة. you there. What do you think you're doing? جاب ام العيد. Smith, right? خلوه يجتمع معهم. Come here, mate. Your wife's just gone into labor. Take that escape pod behind you. It'll take you right to the hospital. Go ahead. Don't worry. I'll tell the chief. يا حبيبي غلط. طيب خلينا نستخدم هذا. No, we can't do that. Why not, man? You do realize how much a solid gold cannon would weigh, don't you? Phew, we totally got enough ان شاء الله انه ما يكشفون يا شباب، ان شاء الله انها تنجح الخطة. I'm still kind of new here, so I'm not really sure what to say. Okay. Jammed again. Oh, hey, you see that record sign? يعني الحين امورنا طيبة يا شباب، يعني متسللين احنا. Let me just help you get across that gap. Huh? طيب. خلينا نشوف هذه يا شباب، ان شاء الله انها تمشي عشان اتجاوز المنطقة. لا غلط. هذه غلط. طيب اوكي خلينا نستخدم هذه. طيب هذا اللي كان اللي مع سونيك. جميل وصلني والله كويس. I don't think that guy knows how to open the door. Yeah, why don't you let me take care of this? طيب ننتظر هذا شباب يفتح. لا. ارمي له عظمة؟ خلني ارمي له عظمة. اوف. ان شاء الله صح. ان شاء الله صح. Oh man, I بس باقي ذا. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. بخوفه. طرحت. ما دريت الا وقت. Oh man, I remember this. ابي اخوفه. Thing nobody knows about this or we'd حط له عنكبوت في وجهه. trouble. حط له عنكبوت. Oh, hello, Mr. Spider. لا اوكي. حلو. There's no way you're getting through there. Lots of guys and there's lots of guns. That's all I'm gonna say. والله يا شباب بعض الخيارات تحس انه ماشي معي تمام. ما ادري والله يعض ليش. That air duct. ياهو هنا كهرباء. All right, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? خلنا نروح هنا. Okay, shutting down the power now. اوكي جميل. لا طاحت الطيارة يا اهبل. غلط. All right, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? طيب لو استخدمت هذا. Okay, I'll reroute the power to a random room. That's fine. جميل. اوكي. All right, Henry, you're almost there. I'm right outside, so just open the bay doors and I'll get you on the chopper. تاك ام بوك تانك. اوكي في شيء جوا البوكس. We got a situation down in the cargo bay. جي. اعطهم يا حبيبي مخدر. لا غلط يا الغالي، غلط. ها خلينا نشوف هذه. Hey, there's a button on your earpiece. You should press it. ها بشر. What's going? واتس جوين. مع السلامة يا حبيبي. This could be a problem. ها خلصناها. جميل كويس كويس. اتوقع نهاية الشابتر كانت جميلة. اوكي نيكست. خلينا نروح هنا. اوكي. Hello, Henry. Welcome to the wall. Some of the most cunning and notorious criminals are kept here. يا ليل الليل وش ذا السجن؟ وانا طيب المفروض تسامحوني على اللي سويته في الماضي. For a long time. Grigori, take him. You wait here until cell found. اوكي انا ومعي واحدة هنا مسجونة. ايش نسوي؟ بوست اب. اوه عشان يعني هذا واحد يطلع ويهربنا، بس ما ادري هل في فتحة فوق. خلينا نروح نجرب، ان شاء الله انها تضبط. ايوه. اوكي بطل. طيب ساعدها، ساعدتك. يا سلام عليك. ايوه صح. Thanks. Welcome. And I'm like, look at how much I care. I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like 7 اوكي. damage. That's funny. طيب نبغى نتفاهم مع هذولي. خلينا نشوف هذه. Oh yeah, last night I kept. ايوه جميل جميل جميل. اتوقع صح. ممتاز. طيب. If we can get you up there, you could get in and open this door. خلينا نشوف هذه. لا غلط. طيب وهذه، طيب ايش الفائدة منها؟ اوف كيف كذا؟ ايش القوة الخارقة هذه؟ طيب ممتاز. اوكي جميل. نحشنا المساجين. طيب باقي احنا. خيار صعب. سنايبر. خلينا نجرب هذا الكهربائي. مع سهم. Okay كل واحد. الله صح والله عيننا حظ. طب okay هذول الاثنين كيف نحلها معاهم؟ I just grabbed these. Maybe they'll come in handy. I thought you press. خلينا نسوي هذه افضل عشان ما يكتشفونا. Okay. يا اهبل يا تيس انا معكم يا تيس. خلنا نعطيها هذه. ايوه ايوه خليه ابلع. توهقني ابلع. اوف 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 اوف. طيب والله يعني الامانة هي ساعدتنا و اعطها كذا. كفو كفو غلط. ايوه. شكرا شكرا. طيب الحين وين نروح؟ هل يا شباب نروح مع هذا الطريق ولا نروح الشاحنة؟ ولا نروح؟ خلينا نروح الشاحنة. يلا روح. ممتاز. مين يسوق؟ يا دلوخ ما في احد يسوق. طيب لو اخذنا طريق، خلينا ناخذ السيكل، دراجة. لا اله الا الله، انحشرنا. الله عليك كفو، والله انك اسطورة، والله انك اسطورة. ايه يا وحش. Yes خلصناها كفو. يعطيكم العافية شباب على المشاهدة، الى هنا نكون وصلنا الى نهاية هذه الحلقة. اتمنى تكونوا استمتعتوا شباب، اذا استمتعتوا اكتبوا لي تحت في التعليقات وحطوا like وانشروا هذا الفيديو عند اصحابكم في كل مكان. خلوا يا شباب هذا الفيديو يوصل عند اكبر عدد من الناس علشان يشوفوه يستمتعوا يا شباب. يعني مثل ما انت عزيزي المشاهد شفت نفسك استمتعت وانبسطت يا اخي، انشر قول لصديقك يا اخي تفرج هنا شوف. لعل يا شباب نكسب اصحاب جدد، واللي يشترك يا شباب يكتب لي انا تحت مشترك جديد عشان اسلم عليه. والله ما ادري اذا كلشت عاد مشوها. المهم تمام، فالله يسعدكم يا شباب. نهاية كل فيديو احب اقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، وسلام.